بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم خاوتي. بون ندير لكم بريزونطاسيون على لوجيسيال سي بي او اس دي زد. لا جيستيون دي زارتيكل. راح نبداو بلا جيستيون دي زارتيكل. لا فيرسيون هادي سي 12.8.4 لا ديرنيير فيرسيون دي سي بي او اس دي زد 2017. سي بي او اس دي زد معناتها كوميرسيال بوان اوف سيل. كوميرسيال بوان اوف سيل معناتها لا جيستيون سبيسيالمون كوميرسيال اي بوان دو فونت. هذا اللوجيسيال يقدر يعاونك في لا جيستيون تاع البوان دو فونت تاعك تال كو لي بون نقدروا نقولوا بور لي سيبيرات كوزميتيك باتيسري فاست فود. لوجيسيال كومبلي يطلع على كاع لي بوان دو فونت. بون نبداو كونيكتيو بليوتيليزاتور تاعنا. هذاك لوتيليزاتور يجي بار ديفو لا جيستيون دي زارتيكل. نروحو ارتيكل واش فيها ajouter, modifier, supprimer, archiver pour l'article. Faire les impressions, imprimer au code barre pour les produits qui ne contiennent pas des codes barres. Étiquette pour imprimer l'étiquette, les gifs l'étagère. Il y a une différence entre code barre et étiquette. Code barre pour les articles, les fiches code barre. Voilà. Étiquette pour les produits, pour l'étiquette اللي تنحط في ليطاجير ما تلصقش تجي تخرج بالامبريمون تيكي ايتيكيت. فوالا عندنا بي دي اف هذه بور نافيشيو كامل لي زارتيكل تاعنا اون فورما بي دي اف. وهنا توتال كالكولينا توتال تاع كاس. وهنا موفمون داخل موفمون دو ستوك. وهذا الريبتور موفمون تاع لارتيكل يعطيه لك من لاشا لفونت وستوك. ريبتور تاع لي برودوي او ريبتور ليستوريك دي بري. لا جيستيون دي دات وصافي البرودوي تشوف لي لو تاعو باغ اكزومبل كاين لو يخسر كاين لو مازالو راهو قريب يخسر صافي هنا يعطيك لا جيستيون ديالو. وهنا ارتيكل ارشيف. وهنا هنا الفورنيسور باغ اكزومبل يعطي لك البرودوي لي ديفيرون دات داشا افيك لي ديرني بري داشا تاعو سيدير افيك لي بري اللي ماركتيهم. وهنا ليستينغ دي بري. بون نبداو بالحاجه الاولى لا جيستيون دي زارتيكل. سما كيفاش نكريو ارتيكل. نروحوا لهنا اجوتي ارتيكل سامبل اجوتي. نحطوا هذا نقولوا ارتيكل سامبل سون كود بار. هذا قلنا ارتيكل سامبل سون كود بار. فوالا كود نورمال نخلوه كيما راه صافي هذا سون كود بار. لا ديزينياسيون نسميوه تيست باغ اكزومبل فارين 1 كيلوغرام. فوالا لا كونتيتي ستوك داليرت قال لي ودي هذا فارين بون واش عندنا. بون لي روبريك ما ننساوهمش فيه كود لا مارك الا حبينا نكريو باغ اكزومبل هنا لا مارك بوغ البرودوي تاعنا. ريفيرونس ابريفياسيون لا فامي الا حبينا نزيدو لا فامي. لونيتي الا حبينا نزيدو دي دونيتي باغ اكزومبل 1 كيلوغرام وما يدخل وما اخر منا. حنا باغ اكزومبل هذا فارين 1 كيلوغرام راح نديروه 001. هذا من بعد حنا نبريميلو كود بار دونك نبيعوه بار بياس. باغ صافي شاك كود بار في 1 كيلوغرام بياس سيتادير وحدو نحسبوها بار بياس او ليو نحسبوها. دونك باغ اكزومبل ستوك داليرت انا مينيموم يبقاو لي 10 كيلو في ستوك ديسپونيبل عندي 20 ديسپونيبل. لا كونتيتي ماكسيموم لا كونتيتي دو كوندون كوليزاج من بعد نشوفوها نشوفوا واش معناتها لا كونتيتي كوليزاج. لي بري داشا لو بري داشا شحال نشريوه 25. ونديرو لو بري ديتاي. نقدروا نديرو كاين لو بري دو تيفيا كاين لو بري دو غرو دو ميغرو. وحنا نديرو لو بري ديتاي باغ اكزومبل ديتاي هذا نبيعوها ب 35 اكزومبل انغيستري. وي سي بون l'insertion est terminée. نروحو نشوفو نلقاو الارتيكل عاود نزاد لهنا. فوالا فارين 1 كيلو. دوكا ناجوتيو ارتيكل افيك كود بار. سيليكسيونيو كود بار. نجوزو الكود بار. هذه ديلا 1,5 لتر. سي ان برودوي سامبل. من بعد نشوفو واش معناتها كارطون. سي ان برودوي سامبل. وكونتي هنايا شويه حكايه لو ستوك مينيموم قال يبقاو لي 2 فاردو دونك تبقى لي 12 قرعه 2 بوشات. لا كونتيتي ديسپونيبل قال لي ودي عندي 60 اوتوماتيكمون 60 قرعه معناتها عندي 10 فردوات. لا كونتيتي ماكسيموم قال باغ اكزومبل 120
120 ما كونتيتي ماكسيموم واش معناتها؟ انا هنايا باغ اكزومبل عندي دي برودوي ما نحبش يفوتوا لي ستوك هذاك، ما نحبش يفوت لي 120 فوق 120 سماك شغل نقدر نبطا باش نبيعو انا باش ولا نشد ستوك تاعي ولا بلاصه عندي بلاصه ضيقه ما نقدرش هنايا نديفيني ما يفوتليش 120 تسمى يعطي له ستوك ماكسيموم مي فوق 120 بزاف. هذه هي سيتادير انت تقدر تدخلهم في اللوجيسيال تقدر تستوكيهم مي احنا بروك باش تجيري روحك حتى في لي زاشا هذا نجيب منه 120 نهز 120 نشدو لي باغ اكزومبل ان موا باش نبيعهم من هذا القرع 120 قرع نحطها فوالا فوق 120 قرعه بزاف. هنا الكونتيتي كوليزاج القرعه شحال يجي فيها شحال يجي فيها في الفاردو هنا نقول فيها 6 فيها في الفاردو 6 لي بري لو بري داجا القرعه شحال نشريها نخدمو على قديله 1.5 لتر القرعه زعما نشريها 25 دينار نبيعها 30 فوالا وندير اونريجستري يخرج لك هذا الميساج يقول لك لو بري داشا سوبيريور بري دو فونت باسكو عندك لو بري دو غرو بري دو ميغرو ما راكش دايرهم سي بور سا يخرج لك لو بري داشا سوبيريور بري دو غرو. وي لانسيرسيون اي تيرميني سي بون. بروشان برودوي تروح تشوف تلقى قديله راهي خرجت لنا هنا. بروشان فيديو راح نديرو لكم كيفاش نديرو الفاردو كيفاش نليو الفاردو والقرعه تاع الماء قديله هذه.